ابو ستوته. خلني اروح اقفص عليه. جايك جايك. عم تعال ابو ستوته، صدق كذب انت؟ طب قصص صحتك كان يا ربي اوف ربي. وك عمي تعال لك عمي، عندي اربع صناديق مي ما اقدر اشيل هنا ورجال مريض، وهاي ايش قد تاخذ كروتك؟ عم 4000 دينار. 4000 عمي، على كيفك وياي شوي من هنا عم لهنا. هي هاي كروت 4000، تريد ما تريد اخليه واروح. لا اصعد عمي، ما يخالف ما يخالف، قبلت. اصعد اصعد. عمي ايش قد تبون؟ رحم الله والديك، احنا نزلناها ذني. عم 4000 دينار، مو قلت لك 4000 هذه؟ والله ما عندي 4000. عمي اعطيك شو أسوي 2000. لك؟ شو أسوي لك اعطيك عمي؟ 2000 والله عمي. عمي شيل السالفة. هاي الموجود. جيب عمي جيب. روح. هاي الله الكراوي يعافيك. التعبان. رحم الله والديك عمي. إيه، والله ربي قفص عليه قفص عليه، اويلي زمن دوار. يلا شو تسوي؟ 2000 احسن من ما.